صباح الخير الزوينات الكبيدات، لاباس عليكم؟ كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. يلا النشاط والحيويه. اليوم غتعيشوا معنا نهار جميل، نهار رائع، نهار top روعه غزال بحالكم. غنمشيو لمدينة مراكش واي حاجة كانت غنحاولوا نتقاسموها معكم، وهانتم معنا غنحماق عليكم. طبعا ما نساوش غسل اليدين مزيان مزيان مزيان، والكمامه البنيات، مسافة الامان ضروريه. الله هو اللي كيستر، ولكن الحيطة والحذر ضروري، الحيطة والحذر. الكمامة ضروريه، معقم ضروري، مسافة الامان. puisque حنا en famille، ولكن الا كان شي حد خصنا مسافة الامان. عاود رجعت لكم، هذه هي la première يعني coffee ديالي في الصباح باش نكملوا النهار زوين. كما كتشوفوا الاجواء ديال الصيف، الصيف في Morocco فعلا روعه واكثر من رائع. طبعا عندنا الاماكن فين كنرتاحوا، كاين ال coffee shop، كاين اللعاب ديال الاطفال، طريق السيار في l'autoroute، وهانتوما معنا ومرحبا بكم. كما كتشوفوا، شوفوا هنايا هانتوما اجواء جميلة بزاف، وحتى الجو اليوم كان جو جميل واكثر من رائع. وطبعا قهيوه، ما تنساوش القهيوه ها؟ الحمد لله على السلامة. دابا حنا وصلنا le péage ديال مراكش، غادي ندخلوا ان شاء الله بالصحة والعافية والسلامة، وان شاء الله غادي ندوزو des moments جميلين معكم. ومرحبا بكم بمدينة مراكش. السلام عليكم. واش هذا الرواج ديما كيكون هنا؟ كيكون غير يعني في بعض المواسم في السنه. يعني ماشي على طول السنه؟ الا كيكون في العطله. وهاد الاشياء اللي كتبيعها حاليا كاين اقبال من ناحية الزبون؟ هذا كيكون شوية في العطلة بحال هكذا، كيجيو الزوار ديالنا المغاربه، كيجيو من جميع المناطق المغربيه، ماشي زعما واخا المنطقة هي بعيدة شي شويه، كاينه في الاطلس الكبير، ولكن الا جات حتى لمراكش راه كيلقى المنطقة قريبه ليه. وكيستمتع بهاد الجبال باش وكيستمتع. كتمتاز المنطقه؟ باش كتمتاز؟ المنطقة كتمتاز بهاد الوقيته هادي بالسهول ديال الجبال وبالطبيعه ديالها وبالفواكه ديال هاد المنطقة اللي فيها جميع الاشجار ديال الفواكه، وكتميز بالمياه بحال هكا كيعوموا الدراري الصغار. الساكنة ديال هنا اللي هما عندهم هاد المقاهي هادو راه كيديروا اثمنه مناسبة وفيها. انا كنت جيت في شهر 10 وكان الماء هنا كثير بكثره، ولكن علاش اليوم انا جيت في شهر 8 وتفاجات بانه كاين الزوار بكثره، ولكن الماء عندكم نقص في الماء، يعني في الواد ما كاينش ذاك الواد اللي كيكون حامل بكثرة والناس ها؟ ديال شهر 10 في وقيت الشتوى. ديك الساعة عاوتاني راه كيدخل البرد مع الارض. نعم، ما شاء الله. الارض والواد كيدخل معاه البرد، كيطلق الماء ديال القضية شوية ناشفه. الحمد لله، ملي كان هاد شوية بعدا راه الله يجعل البركه. الباروك زعما كيتسمى. هاد الشيء هذا كيتسمى l'artisanat، متنقله ديال الشلح. حنا كنخدموا هاد الشيء. اين منطقة؟ فيه جميع الانواع ديال الخواتم وكاين النقره وكاين le métal، كاين النحاس، فضه. تبارك. وكاين بحال هاد الشكيلات هادي ديال الحجر ال turquoise، la rose، وكاين la rose des sables. الناس كيودوا الباروك من عندنا، كندير معاهم اثمنه مناسبه. تبارك الله عليك. انا بغيتي ديري شي تصويره بشي حاجة من هادو تصوري اليوم. شكرا لك، هادشي كيهبل ما شاء الله. مرحبا مرحبا، تبارك الله. ديال العوينة وداكشي زوين. اييه، الزواج. كاين هذا ديال ال mariage. ال ruby stone وال emerald stone. تبارك الله، شكرا لك، الله يوفقك. بارك الله عليكم. كنبينوا الناس اخرين. اش كاين كي اش لحي هاك تي تنميرت تنميرت نيكن كي امازيغ نسوس الاطلس الكبير وكيمدن تنميرت نون درنا تشماخ من زين كنت نسيك ما شمتا مودي. ماني دوغو. سيدة العائلة ديالك؟ ماني العائلة سيدة. نيكي لا تمازيغ. تمازيغ. لا. سيدي. غير تمازيغ تغدرا. تبارك الله. ارسكرني بودالي بطاطا ارسواني لا. تبارك الله. السنتا غاتني الا دابو قايد لا تبو قايد. فكما كتشوفوا سواء كنتم مشاهدين ولا مشاهدات ولا مشتركين ولا مشتركات، هو انسان ما احلى الطبيعه، يا سلام. توقفي عند بائع الاكسسوارات، سواء النقره ولا الاكسسوارات للتزيين بصفة عامه، وكتلقاي عنده واحد المعلومات اللي هي كمية هائله. يعني ما شاء الله على ولاد بلادي وبنات بلادي اللي لقيتهم في هذه المنطقه، اللي فعلا عندهم ما يقولوا هذه مفخرة للمغرب. بائع حامل الحقيبة وكتلقاي عنده هذه المعلومات، تبارك الله بصح. عندي غادي نمشيو ان شاء الله نكملوا الرحلة ديال اليوم. الاخ اللي معنا قلنا له ضروري تعمل الكمامه، وكان غادي يبدلها لانه الكمامة الاولى كانت مشات له، طاحت له، وعاد جبنا له الكمامة وعطيناه كمامه جديده. حنا كنشجعوا الناس باش يديروا الكمامات، باش يديروا الحيطة والحذر. ناخذ شي خويتم كتذكار من عندك، خويتمات زوينين الصراحه، باش نشجعوا المنتوج ديال بلادنا لانه اكثر من رائع. شكرا لك. أوه، سوبر. بارك الله عليك، شكرا، bye bye. كبيدات، جينا دابا نتغداو، فهانتوما معنا، مرحبا بكم. بارطاجيو معكم des moments اللي زويونين وغزالين بحالكم وانتم معايا كبيدات. واخيرا جينا لواحد المدينة اللي اكثر من رائعه، مدينة زوينة بزاف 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 بزاف. عرفتي شنو هي هذه المدينة هذه ولا شكون هي هذه المدينه؟ هي مدينة امليل الغنية على التعريف، فعلا اكثر من رائعه، جمال لا يوصف. رياض دار وساكو. صراحة ما قدرتش نخبيها عليكم، حطيت les valises مع la famille ونزلت، قلت ضروري خصني ن partager معكم هذا الرياض اللي هو غزال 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 فن معكم بوجودكم، ومرحبا بكم. فاللي عجبني في هاد اوساكو، في هاد رياض اوساكو، البساطه، يا سلام. كل شيء يعني طريقه الفرش بلا اختزانه. الا بغيتي تجي ترتاح في الحقيقة وتنسى الهم، غتجي لهاد الرياض وغتسولاجا مع راساتك وغتاسبيرا مع راساتك. على حسب العائله، على حسب les chambres اللي بغيتو. وهانتوما معنا وغن partager يو معكم مازال المزيد المزيد المزيد. ونسيت ما قلت لكم الصباح، القناة ديالي راه كتحسن، راه نتوما لاحظتوا من هذا la vidéo هذا، ومازال غادي تحسن ومازال غتشوفوا des vidéos اللي اكثر من رائعه، top، وغتشوفوني ان شاء الله في مدن كثيره. وخليكم معايا، ولكن فعلوا زر الجرس و like وتعليق. دابا طالعين لواحد la terrasse اللي vraiment romantique vue، اللي روعه، اللي تفاجات بزاف. Je savais pas que انا في المغرب، اللي vraiment روعه روعه. واخا نعيا نعبر لكم على الجمالية ديال هاد امليل، يعجز اللسان عن التعبير. يلا جيو معنا تشوفوا تكتشفوا المناظر ال romantiques. Moonlight, when you shine, when you tie, I can't lie, I can't lie. Sunrise, when the time I arrived, the city, you found me. I've been searching on and chasing for my life. Cold, I never chose a light. I would rather pay the price or have a city like. Yeah, I mean anything I have. Calling me. واخيرا هاد المناظر اللي vraiment زوينة بزاف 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 بزاف، كتحيد le stress، كتحيد التعب، كتشوف واحد الحياة اخرى، كتشوف الناس كيفاش معذبين وصابرين باش غادي تطلع لدارك لقاع الجبل ولا باش غادي تخدم. بزاف الصبر الصبر. هاد ايميل كيتعلم فيها الواحد الصبر. مدينة اللي جميلة بزاف، عجباتني الصراحه، فما كنتش متوقعه انه ايمليل كتمتاز بهذه الجمالية هذه. كنت كنشوف انا ايمليل parfois par des photos، parfois YouTube، ولكن ما جيتش عشت la scène، ما جيتش قضيت فيها ليلة طبعا اللي كانت جميلة بزاف. وهانتوما معنا في هذه المناظر اللي اكثر من رائعه، وهانتوما غنخليكم مع هذه الاجواء. Going up city, driving south, my spotlight, rolling with the thing when you try to be the only thing I know. I hold this, but you let go my soul so easy. I'm falling. Darkness breaks the quiet, come inside. My heart's beating, beating. Truth if there was. البلاصة هذه او هذا المكان هذا نسيت انني فعلا شكون انا ولا منين جاية ولا شنو عندي ولا فعلا راحة تامه، حتى le stress، حتى التفكير، حتى شي مواقف سلبية كيكونوا في الحياة ما عنديش اليوم، بحيث حتى حاجة ما استعملتها انا اليوم من دوك les vitamines اللي عاطينا في هذه الجائحة وهذا الشيء، فنسيت انني خصني ناخذ des vitamines. بالعكس، تشبعت بهذه المناظر اللي هي اكثر من رائعه. ف grâce à الله و grâce à العائلة ديالي اللي جابتني لهذا المكان هذا واللي استمتعت معاهم بهذه اللحظة هذه. وطبعا كنشكر دائما في الاول وفي الاخر الاستاذ القدير خونا.